بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام ورحمة الله تعالى وبركاته. زغبي المفروشات متواجدين في ولاية سطيف. الآن رانا في بوعروة بالضبط. دخلت سلعة خاوتنا ما شاء الله. جبنا لكم الزورة تاع ال climatiseur دوكا مع الميديا مع LG. اي دخلت تاع الاولاد ثاني ها مع ال climatiseur منا من هي شوية برود. طلعوا معنا خاوتنا ال partage. دخلتنا ثاني ال tapis، دخلت الفوطه، دخل البساط ثاني تاع 160 ودخل. طلعوا معنا بك دوك نبداو نوريو لكم. دخلت بضاعة بزاف الله يبارك. دخلت هذه تاع الارنب هذه حنينه بزاف هذه. دخلت زوره 5 pièces تاع العرايس. ملي commentaw لنا البارح على السلة تاع العرايس كاين même ال tapis ثاني او دخل ثاني tapis اسامة تاع الجلد ثاني. الزوره ثاني الزوره هذه تاع العرايس منا من هي l'essentiel. بضاعة كاينه خاوتنا. طلعوا معنا برك دوك نقلعوا ان شاء الله، نعطيو لكم les prix، نعطيو لكم كل شيء ان شاء الله، ما نبخلوكم بوالو. descente de lit وراه ما des couleurs طرحت descente de lit، descente de lit وراهم les couleurs. دخلوا ثاني descente de lit les couleurs مش normal. 150 الف فقط في الفيرساس، في ال rose، في البيج. هات لي حبه حبه اكل، افتحهم اسامة طيشهم طول اللي هي حبه حبه، غدوه ننظموها ان شاء الله. يا دخلتنا الفوطه ثاني خاوتنا deux pièces. كاينه بضاعة لوزي اليوم الله يبارك. ارواحوا خاوتنا مرحبا بكم. سوق هراس، عنابه، الطارف، بليده. وش من ولايات اسامة ثاني؟ الشرق الغرب. ارواحوا خاوتنا 58 ولاية. شوفوا دخلتنا couette هذه كانت غالية تاع بلاصة ونص هذه، هاي كاينه منها. دوك نقلعوا ان شاء الله. طلعوا معنا برك دوك نبداو. هاي واسمو هذه ال couverture هذه ثاني تاع السلوكي هذه، هاي كاينه منها. شانيل دخلت. دوك نعطيو لكم les prix ما تقلقوش، طلعوا معنا برك دوك غير تطلعوا ان شاء الله نبداو. زيد كاينه هذه ثاني دخلت تاع الاولاد. l'essentiel السلعة رانا على قدم وساق. عمكم الزغبي مادام راهو يدمر ما تنغبنوش كاع. descente de lit ثاني الشبان الله يباركم قايمين بالمهمه كما ينبغي. les couvre-lits ثاني كاينين. l'essentiel كل خير كاين. ارواحوا مرحبا بكم. ها البضاعة كل شيء كاين. وعندنا في ال premier étage هنا مدايرين tapis ات ثم كاين الويفي في الفوق اسامة. Couvre-lit ات قش عرايس وكلهم من الفوق. ولا هنا مدايرين هذو الحوايج رقاق تاع ال rideau، cache-rideau منا من هي. هم هنا مازالوا les couleurs. زيد l'essentiel les couleurs في ال descente de lit كاين هاد 50 couleur ولا. خاوتنا تفاعلوا معنا شوية partage شوية منا من هي نبداو نوريو لكم في السلعة. والله اسامة يا اخ فين نعطيو لهم les prix لازم partage و. بصح ماهوش ي partager ونا ما نعرف ليه اسامة. والله شغل حارفونا الناس هاي. والله مريقدين. قلتوا لنا 10 تاع الليل ديروا لنا ال live، انا ولينا ندير لكم ال live على 10 تاع الليل. Descente de lit ما شاء الله. Les couleurs تاعها لوزي في ال gris، في القمره، في الشجرة، في الحجرة، في ال marbré. كاين les motifs وكل. ارواحوا ما يريقلوا les couleurs وحنا نبداو لهم من هي. دخلت jetée ثاني مصولديناها. Jetée solde زوج ب50,000 معمرة واجدة ساجية الله يبارك. شوفوا الله يبارك السلعة وسومة طرية زوج ب50,000 واجدة. هذا القماش يدير 80,000 تروحي تخيطيها اختي تسقام لك 100,000. عند عمك الزغبي معمرة éponge واجدة زوج ب50,000 فقط. زوج ب50. هاي من سلوكي منا في البيج. هاي كاينة متوفرة. هاي غدوة كي تجيو تلقاو. هاي غدوة غير غدوة ان شاء الله متوفرة. هاي طاح راح. قالوا اسامة نبداو. دخلتنا هذه الفوطه تاع les pompons سربيته تاع الوجه هذه. افتح لهم حبه في الجي سربيته سما معناها تاع الوجه والفوطه تاع الحمام. راك فاهم؟ خاطر دخلت ثم للدوش في الجي قلت له اعطيني فوطه، عطاني فوطه كبيرة. قلت له اعطيني سربيته، عطاني سربيته صغيرة. هذه تاع الوجه 50,000. 90 على 50. كي تديو حبه 50 وكي تديو paquet معناها جملة 270,000. تدي هكذا اختي paquet complet 270. 270، اي كاينه متوفره، وكاينه الكبيرة والصغيره. اروى نوريو لهم الكبيرة والصغيرة اسامه. معليش اختي، يخمموا في الكبش، اللي يخمم في الزوره يجي، اللي يخمم في climatiseur، كل واحد فيه يخمم، كاين اللي يخمم في الزواج، كل واحد فيه يخمم. حنا نخمموا نديروا live للسلعه، هذا ما كان normal. وربي يوفقكم خاوتنا، اللي شرا الكبش ربي يوفقه، اللي مازال ما شراش ثاني ربي يوفقه ان شاء الله ويجيب الكبش. ها كاينه هذه ثاني خاوتنا، prix لوزي هذه، الله يبارك، هذه الكبيرة والصغيرة ب 120 mille. هي خلصت لنا، سيد بقات له هذو الحبيبات وجابهم لنا. ها هذو كبيرة وصغيره ب 120 فقط خاوتنا، 120 mille. les couleurs كاينه الموف، كاينه البيج، كاينه ال grenat، كاينه ال saumon، وكاينه الفوشيا. زيد واش كاين؟ وكاينه هذه ال saumon. ها يا طريبي، هاي لمي لم اروح دوك نوريو لهم الزوره اسامة مع ال climatiseur منا من هي. اروح وين نبداو لهم بها اسامه؟ هاي روح، بسم الله على بركة الله. هاي رقيقه خوتنا، حاجة خفيفة تاع دوكا مع ال climatiseur منا، تاع بلاصة ونص زوج. هما يقول لك شنو زوج بلايص، بصح هي بلاصة ونص برك. هذه دوكا 55,000، دوكا 55. كاينه هذه فيها les couleurs، وكاينه الكازا هاي تاع الورده، اي معروفة الكازا، وسمها الكازا هذه، نعرف ليه سموها كازا اسامه. وكاينه l'aspirine، اجبد لي l'aspirine. les couleurs كاين، كي تجي وتخيروا. l'aspirine ها هذه 55,000، حاجة خفيفة تاع كل يوم، 55 mille هاي. كاينه تاع l'enfant. وكاينه تاع الاولاد ثاني، سبيدر مان، بنتين، منا من هي. هاي كاينه، ها هذه تاع الاولاد، ها هذه ثاني 55، هذه اي كاينه متوفرة très bien. وكاينه الخشينه عليها، هاي خشينه وعندها سفيفه دير 100,000، بلاصة ونص. هذه خشينه شويه، ها هذه 100 mille، 100 mille فقط. très bien. غلقنا خويا في بجاية، والله ما قدرنا، عينا طالعين هابطين، ساعة ساعة تسكروا طريق من نوليو نروحوا منا لبوا عنداس، عينا خويا. ان شاء الله في المستقبل ان شاء الله ممكن نفتحوا في بجاية. très bien. زيد واش كاين ثاني اسامة؟ ابدا لهم بهذه تاع 120,000، كاين trois modèles. كاينه هذه ثاني، هاي لوزي حنينه روعه، هذه عندها tissu ما شاء الله، deux places. ها الكيلو الله ما على بالي شحال فيها، l'essentiel deux places. هذه دير 120. les couleurs هام كاينين، كاين ال gris، ال bleu والبيج، وهذيك شغل doré، وهذه vieux rose. هذه la couleur تاع السلك ثاني كاينه 120,000، هذه 120 mille. ها تجي هكذا سلوكي. رانا متواجدين خوتنا في ولاية سطيف، عندنا محل في بوعروه، هانا في بوعروه الان، وعندنا محل واحد اخر في لندريولي تولاري تاع عين طريق. كاينه شانيل ثاني زادت دخلت، هذه ثاني 120,000، ها شانيل 120 mille. خاوتنا بلا كاين فيديوهات كنا نبيعو قل، كاين سلعه كنا نبيعو قل، كاينه تزيد، كاينه l'essentiel السلعة دوكا راهي غير تزيد، اي غير تزيد اسامة. السلعة تزيد tellement شغل اي مسكره l'importation، ما كاينش واحد ما يقدر يجيب السلعة من هنا. عمي تبون قال لهم انتجوا هنا برك يا اخي، الصناعة لهم برك، انتاج محلي برك. ها هذه ثاني، هذه 110,000 هكذاك اسامة. هذه تاع les marques 110,000. ها وري لهم واش فيها les motifs اسامة. كاينه شانيل، كاينه فيها باري، ما فيهاش باري، l'essentiel تاع les marques هذه خاوتنا. ان شاء الله ان شاء الله اختي نفتحوا في العلمه ان شاء الله باذن الرحمن. les nappes انا جبنا غدوه ندير لكم فيديو عليهم. هاي شانيل، شانيل هذه الفيرساس، هذه l'essentiel 110,000، هذه اي كاينه متوفرة 110 mille. ها هذه اي كاينه سلعه روعه روعه اسامة، والله مش روعه. اروح دوك نوريو لهم ال couette خاوتنا. هذه ال couette تاع التركة، اي فيها ال drap تاعها ومخده، اي فيها زوج مخاد، فيها drap ومخده و couette. وتاع الترك هذه كانت تدير 500، دوك السيد صولديها لنا الله يبقى عليه ستر، دوك نحسبوها لكم 350، 350. كاين les couleurs تاع دراري وكاين les couleurs تاع بنات. هذه تاع بلاصة ونص، اللي عنده سرير فيه 120 ولا فيه 90، هذه هي تاعو. ها والله سرير deux places 140، l'essentiel العرض تاعها 190 برك، هاي بلاصة ونص. هات les tickets تاعها باك يجيو يعرفوها، 4 pièces. زيد افتح لهم les pièces واش فيها. quantité كاينه، هاي كاينه عندنا واحد 100 حبه والله 70 والله 80، والله ما على بالي. ها فيها drap و luxe، drap في الليكس في اللب بلاصة تقدروا تستعملوها بلاصة اللي عنده سرير متر و20 ولا 90 ولا. وفيها زوج مخاد، ها من المخاد تاعها tissu تاعها او بارد الله يبارك، tellement coton 100%. هاي كي تجي وهاي كيف مخدومه، 4 pièces منا من هي. هذا هو ال ticket تاعها. les couleurs ها. les couleurs كاينين، ارواحو وخير. هام les couleurs كاينه هكذا، كاينه ال bleu، كاين هذيك، les couleurs كاين ما شاء الله. هاي قريب بال rouge ال berbéri، هاي هذه ثاني البيج شابه الله يبارك. هذه ثاني بيج، تحبوا البيج خاوتنا، انا كثرنا لكم البيج. هي كاينه، شوف هذه ال rose واش به يا اسامه، هذه تحتانيه. كروفات. كروفات قوة الله يبارك. في العاصمة نفتحوا بعد العيد ان شاء الله، او انا نستيكي ونخدموا في ال carrelage وال faux plafond هذوك، راح نفتحوا في قهوة شرقي، انا نديرو لكم فيديو ان شاء الله. زيد البساط ثاني اسامة تاع 160 دخل، اوكي بساط هذا 10 سنتيم، ها 10 سنتيم ومن المليح. هذا 160 تاع 145 ما كانش دوكا، وتاع 60000 ما كانش يا اخي. كانش. ما كانش البساط، كاين غير تاع 160 المليح برك. او خلصنا او دخل اليوم هذا او دخل اليوم. زيد دخلتنا خاوتنا هذه الهيدوره تاع الارنب، هاي دير 220 الف للحبه. pièce ها. هذه تاع الارنب، هاي اي حنينه بزاف هذه، ها pièce برك، trois couleurs. رانا جبنا لكم 40 حبه نجربوا بها، اللي عجبتكم نزيدوا نجيبوا لكم منها، ماشي ما كاينش كاع problème. هاي كاينه اللي فيها trois couleurs. زيد descente de lit دخلتنا واحد 50 couleurs ولا. هاي روح ابدا. carré في ال ovale. كاينه في ال carré وفي ال ovale 150 les couleurs 150 فقط. هاي 150 وتاع عمي بيلا، هاي la marque من l'arrière تاع عمي بيلا. كاين اللي يبيعوها 140 ومنها 130، هي رقيقه عليها ولا صغيرة فيها. la marque بيلا هي الكبيرة في ال marché. حنا نجيبو المليحه ونبيعو لكم ب prix مليح، نقدروا نجيبو لكم الخرده هذيك الرقيقة ومنا ونقصوا لكم في السومه. نتوما تشوفوا في ال live هكذا تعجبكم السلعة ويعجبكم ال prix، تاع كي تجيو ما تلقاوش هذيك، ما تعجبكمش qualité. حنا نجيبو لكم qualité مليحة و prix مليح. 150 خير ما تشري تاع 140 وال qualité مش مليحة. هذه تتغسل anti-tache، تتغسل في الماشينه كلش. وعمي بيلا غني عن التعريف الله يبارك، عنده سلعه لوزي. شوفوا الله يبارك، ها تاع القمره في ال gris في ال marbré، فنان عمي البيلا الله يبارك. tapis couloir كاين 500 طلع tapis couloir كاين خاوتنا، ارواحوا مرحبا بكم. تاع الشجرة تاع الحجرة تاع ال marbré تاع الفيرساس، كاين les couleurs. الحسن ما جاش اليوم، غايب معليش. زيد وري لهم l'ovale اسامة، نحي هذيك الحبة، نحاها من الطريق، نحاها. هاي تاع البسكليت ثاني كاينه تحبوها خاوتنا، انا جبنا لكم فلامينغو. فلامينغو كاينه ها تاع الورده في ال rose، كاش ما couvre-lit منا من هي. هذا ثاني couvre-lit في ال gris كاينه تاعو. رانا في بوعروه توال موبيليز خاوتنا، كاينه promotion en face موبيليز رانا لاصقين فيها. l'hélico تاعنا orange في الدخلة orange. هذه ثاني دخلتنا زنا جبنا لكم منها في الجلد من تحت. هذه لوزي الله يبارك، شوفوا les couleurs noir بال doré روعه. شحال السومه تاع هذه اسامة؟ كش وحده تعجبها حبه ولا دير capture 290 فقط. ورحي اللوز 290 ورحي اللوز. هذه دير 470 تاع الجلد، هذه حنا نحسبوها لكم غير 290. شوفوا les couleurs الله يبارك، ال bleu هذه روعه اسامة، تجي style classique شابه بزاف. هذه المعلق عجباتو يسمى مليحة يا اخي اسامة. ايه المعلق او شغل او توغل في الميدان. شوفوا ال bleu بال rose هذه شابه بزاف. هذه في الجلد خاوتنا، هذه في الجلد. رانا متواجدين خاوتنا في ولاية سطيف، في ولاية سطيف، وما عندناش la livraison. يبعثوا لنا بزاف على la livraison، la livraison ما عندناش، ما نوصلوش السلعة، نبيعو غير في المحل برك الله غالب، ما قدرناش نديرو la livraison. اي اسامة شوف هذيك ال couleur. هذه ندي حبه للدار، هذه باهيه بزاف، هذه دوكا في العيد ومنا. ها anti-tache، هذه ثاني ما تحكمش الغبرة ولا هذه شغل تحط الغبرة تروح. سكرنا في les tours، عندنا ça fait longtemps ملي سكرنا في les tours يا اخي اسامه. هذه غابت بزاف. ايه هذه عندك وقت تجي ماكش مبرونشيه مع عمك الزغبي، ديري j'aime وفعلي الجرس اختي باش تعرفي كاع واش كاين واش ما كاينش، تطورات، اي تطورات نديرو لكم live. هذه 290 اختي. ومكاين طابيات ثاني تاع عمي البيلا دخلونا اليوم، دوك نعطيوكم les prix. هذه اختي السلعة كاينه نهار السبت وكاينه غدوه الخميس يا اخ. كاين هذه متوفرة. كاينه، ارواح ومرحبا بكم. وهذه ال couleur الاخرى الروج، طبقها وحط عليه. روح طبق كل سلعه حطها مع بعض بها الصباح نهزوها. طبق descendez les كل لهنا هيثم. زين دخلتنا هذه تاع 290 تاع بياسه وراك رايح طبق هذوك والله. راه نحيل هذا اسامه. دوك اسامة يدبر راسو في هذوك. هذه تاع ال chambre خاوتنا تاع 290 تاع عمي بيلا، اي دخلت هاي les couleurs كاينين، دوك نوريو لكم les couleurs. تاري قال لي هادو منا، ها descendez les، طلع هذوك الحبات النيلو في ال sachet باه نروحوا، راه علينا الحال. غدوه ان شاء الله نبكروا، غدوه 5 نكونوا هنا ان شاء الله. يا اخي اسامة صلاة الفجر هي 3 تاع الصباح، نصليو فجر ونجيو، ثم نرقدوا ربع شوية 5 ياسر تكفي كيما شنو. هاي خاوتنا هذه 290 تاع هذه تاع chambre. هذه chambre 1 متر 60. هذه متر و60 على متر 20 هكذاك والله. هذه دير 290. 290، 290 فقط. les couleurs. les couleurs راهم توالكم، اللي تعجبها دير capture، كي تجي تجيها سهلة. قال اعطيني هذه طول. غلافه تاع المخاد كاين اختي من 10,000 وطلع للحبه حتى تاع 25,000 للحبه، الغلاف بركة. هاي l'essentiel anti-tache antidérapant تاع عمي البيلا، السلعة لوزي، اغسلي وعاودي سيدتي. très bien. اي تاع الريشة هذه قوة الله يبارك. معامكم الزغبي تعيدوا وتزينوا الدار، زي الكوزينة زينوها، جبنا لهم salle à manger كلش طابيات. عمكم الزغبي وعلى قدم وساق الله يبارك، ادعيوا له برك التوفيق. هذه تاع شنابر، هذو تاع شنابر اكل. دوك نوصلوا تاع الصالون نهضروا لكم على تاع الصالون. هذه تاع chambre فيها متر وستين على متر 22، هذه دير 290,000. هذو اكل تاع chambre. دوك نوصلوا تاع الصالون نهضروا لكم على تاع الصالون. في ولاية بليده روحي سلطان طابي اختي، راهو في باب السبت. دوكا وصلنا تاع الصالون متر و80 على متر 82 دير 480، كانت غالية 550 ومنا دوكا 480 فقط. هايا وري لهم، وري لخاوتك نتهلاو في الزبائن كي يجيو يا اخي الروج. نتهلاو في الزبائن. تفضلي اختي منا من هي جوزي حاجة نعطي كرسي تريحي، مرحبا بيك. اي الله يبارك، هذه سبحان ربي العظيم، هذه اللي خدمها الله يبارك. ها design قوة هذا الله يبارك. 480 وانتي مزينة الصالو، لا 1200 لا 1300 لا 800 لا 700، 480. الرخيده هاش عند عمك الزغبي والله واش قال؟ اسمع انت روليتهم وستيكيتهم بيا كوريتهم على وجوههم. اي والله كاينه هذه في ال rose، كاينه ال rose هذه ثاني قوة grenat. Les couleurs ما شاء الله تاع الخطر هذه. اي تدخل غير السلعة الشابة شغل راهي. اي تتخير اسامة والله كيفاه؟ ايه مخيرة بالحبه هذه. هاي في الباش تاع القمره ثاني كاينه. القمره عجبتكم صدقتنا الله يبارك القمره. اي الله يبارك شابه بزاف هذه، ما تعرفها لا نمريه ما تفيق، ما تعرفيهاش مرة جاية attirante هذه. عم بالك هذه كي تجيكم خاوتنا الضيف يشوفها هي الاولى. كاينه حبه بركة هذه اللي داها بصحته. عم بالك هو يبعث لنا السلعة مخلطه، كاين اللي فيها 10 كاين اللي فيها 20 كاين اللي فيها حبه. هذه حبه. بالجمعة اختي ما نفتحوش، بالجمعة ما نخدموش، وانا نحلو في الحوانت في زوج من 8 تاع الصباح للمغرب كل يوم. الجمعة الجاية ان شاء الله. الجمعة ما نحلوش. تاع عرفة. مخاد تاع التعمار راهم يتخيطوا، راهم عند الخياط، انا عطينا له tissu تاع واسمو يوم يخيط لنا فيهم. هو ثاني يدعيو له التوفيق وربي يقدره ان شاء الله. خياط ثاني يستاهل، ناس ملاح هذاك اللي خيط لنا، عاقل tranquille بزاف كيما احنا. عمكم الزغبي ثاني ناس ملاح، ارواحوا توالو. شيخ انا ما نحبش خلاص. السلعة تاع اليوم الله يبارك، les couleurs ما شاء الله. شوفوا ال marbré ال gris دي وش باهيه. هذه كلها صح. تاع 4 مترات تاع الصالو، شني تاع 4 مترات؟ tapis تاع 4 مترات عندنا الفوق، 2.5 على 4. كاين اختي شحال دير؟ 13 ونص ولا 14 ونص؟ 13 ونص ماهيش في ال trois D، في سلعة واحدة أخرى فيها 2.5 على 4 مترات كاينة عندنا. كاين سلعة، كاين اللي مانيش نديرو لها live، كاين بضاعة، كاين كي تجيو او الحانوت واسع الله يبارك يا اخي اسامة. يشوفوا براحتهم. الله يبارك، كي تجيو هنا دوروا كما يحلو لكم، شغل راكم في لوي ماي. هذه اكل 480 تاع الصالو، فيها متر وثمانين على مترتين وثمانين. couvre canapé اختي، دوك من بعد نديرو كل يوم انا نديرو live، كل يومين ما نقدروش نديرو live تاع 4 سوايع ولا ما يصلحش. ما يقدروش يتفرجوا. ايه ما شغل ديكوتيو منو تخرجوا. اي تاع الريشة هذه باهيه بزاف اسامة، وهذه نص بنص ثاني باهيه بزاف، هذه تقولها كادر الله يبارك. سما ما تحط لا طابله في النص لا والو، هذه حطها وريه تفرج télécommande. اي هذه ثاني باهيه. l'essentiel كي تجيو خيروا براحتكم. زيد دخلتنا الزوره 5 pièces، زوج مخاد وزوره وال descente de lit تاعها دير 550، 550. كاين ال housse تاع ال fauteuil، وين راه الباله تاع ال housse تاع ال fauteuil هذه؟ دوك نروحوا ليه بزاف. دوك نروحوا ليها، دوك نروحوا ليها اختي ما تقلقيش. هذه 550 5 550 couverta 5 pièces، وري لهم فاش فيها les couleurs. les couleurs. خلي نوريو لهم هكذا برك. كاينه هذه ال saumon، وكاينه ال gris، وكاينه البيج، وكاينه ال bleu vert، وكاينه ال rose fuchsia وال rouge. وال rouge اي باينة. زيد كاينه تاع les marques، ها رو نوريو لهم تاع les marques. هاي فيها عندها الفوطو، هاي تاع les marques طبقناها، هذا وين طبقناها. هاي تاع les marques ثاني 550. كاين هذه ال couleur، كاين ال rose، كاين هذه البربري، وهذه وهذه، هذه 550. زيد واش دخل؟ دخلت ثاني تاع 180 هذه، هاي كاين وري لهم تاع 180. هذه ما عندهاش l'emballage اسامة، هذه ما عندهاش، ما عندهاش. هاي هذه كيلو و600. هام les couleurs، فيها les couleurs ثاني ما شاء الله، في ال bleu، في البيج. هذو زرابه كاين في les tours، ما سكرنا اختي في les tours، رانا في بوعروه دوكا، رانا فاتحين في بوعروه، غلقنا في les tours، غلقنا. حط ال fauteuil. شحال نبيعو فيه ال housse تاع ال fauteuil؟ 7 580. دوك نوريو لكم les couleurs، هاروا نوريو لهم تاع ريقل هاي شكلية الروج في quatre couleurs منا خلاص كلش اسامة. الزوره 5 الفاصل منا. اي ال bouti تاع 280 في الليكس ما وريناها لكمش. ها اوكي هذا اغسلي وعاودي سيدتي ديتيكس، هذا 280 اغسلي وعاودي. ها السلعة لوزي، وهذا يجي سرير تاع فيه 220 على 250، يجي للسراء اكل هذا الله يبارك. نعم les couleurs، ها les couleurs ثاني كاين بزاف، تحبي les marques شانيل منا، كاين واحد 30 couleurs هذا. ها في ال rose، في البيج، في ال gris، الله يبارك كاين les couleurs. شنو اللي معلق؟ ايه هذاك درنا les vidéos كيما جبناه. العنوان بالضبط في بوعروان فوق جيزي، ما بين جيزي وموبيلي، سهلة مرة. كاينه جيزي وحده في سطيف، في ال map ثاني تلقاها. تكتب زغبي برك المفروشات تنظر لها. كاين هذا ال housse fauteuil. هذا ال housse fauteuil 7 places، وكاين اختي ها 7 places، عندنا 7 و 5 تاع الكرشه، ها 3 4 5 6 7، خلاص c'est bon. les couleurs هام كاين، يدير 580 الف، 580. والجاكار كاين في ال nouveau هذاك 730 يدير. في بوعروه رانا متواجدين، tout الموبيليس خاوتنا، تدخلوا للبولفار تاع بوعروه، قول لهم وين راهي موبيليز يوريوكم. والله جيزي رانا غير ثم زغبي، la façade تاعنا orange، وين تلقاو l'orange تلقاونا احنا. هذا واش كاين سلعه اسامه؟ هذيك الاخرى غدوه نديروا لهم فيديو اللي راهي الفوق هذيك في ال premier étage. l'essentiel خاوتنا، دمتم في رعاية الله وحفظه، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.